وكيبقى السؤال المطروح، واش بموتور الشينوا قادرين نوصلوا لموريتانيا؟ داكشي اللي غتكتشفوه معايا في هذه الرحلة. غادي نقول لكم واش الدراري واش البنات، مرحبا بكم في فيديو جديد. الرحلة ديال هذه المرة غتكون عبارة على مسلسل، وانا هو البطل ديال هذا المسلسل. كيف كنعرفوا ان البطل ديال المسلسل كيدوز من بزاف ديال المشاكل والعراقل، وكيخصو هو اللي ينجا في التالي. donc في هذه الرحلة هذه غتكون رحله طويلة بزاف، وغادي نكتشفوا بزاف ديال الحوايج، وغادي ندوزو من بزاف ديال المشاكل. شنو غادي يصرالنا، شنو غادي ناكلو، فين غادي نعسو، هادو بزاف ديال التساؤلات اللي غتكتشفوهم معايا في هذه الرحلة. ومن هذه الرحلة غادي يكونوا بزاف ديال الاهداف، وغادي يكون الهدف الاول هو نوصلوا المليون ان شاء الله قبل رمضان، وغادي يكون الهدف الثاني هو نعرفكم على بزاف ديال البلايص اللي بزاف منكم ما كيعرفوهمش. غادي نعرفوا الجانب المخفي ديال الجنوب. وقفت في هذه البلاصة غادي نوجد ما نفطر ونكملوا الطريق ديالنا ان شاء الله. وبما انها غتكون طريق طويلة بزاف، داكشي علاش فيكسيت هذا ال sac هنايا، ما غاديش نختش فيه نهائيا حتى نبغي نعس. والحوايج ديال الماكلة هما هنا في هذا ال sac، غير من هنا نجبدو نرد. شوفوا الكرسي ديالي الجديد اللي شريت مؤخرا باش نسافر به، حيت الكرسي ديالي القديم اللي سافر معايا بزاف الصاط هذا كان تحرق لي مؤخرا في واحد الرحلة، كنت نسيت العافية بالليل وتحرق مشى. هذا خفيف ظريف. شوف واليوم ثاني ان شاء الله غادي نعلمكم فطور جديد اللي يمكن لك تكون غادي تقرا وديرو خفن زربن، تكون غادي تخدم ديرو خفن زربن، والساهل والناضي ناضي بزاف. اجيو نتعرفوا على شنو غادي نحتاجو في هذا الفطور هذا. المهم هنا راني جايب بزاف ديال الحاجات. غادي نحتاجو l'avocat، غنحتاجو pain de mie، غنحتاجو fromage dinde fumée، وغادي نحتاجو البيض، غنحتاجو هاد ال fromage pain de mie، l'avocat، fromage dinde fumée، fromage، بيض. غادي نجيو لهاد pain de mie وغادي نحتاجو جوج. غادي نجيو للفرماج، دابا غتعرفوا معايا شنو غادي نديرو بهاد l'avocat. غادي نقسموها على زوج. هاد l'avocat هادي غادي نشدوها وغادي نحكوها. كتشدو هاد l'avocat اللي درتو وكتهزوها وكتحطوها هنايا هكا. عندي هادي غادي نحطوها هنايا. فطور كافي تبارك الله ما شاء الله. يا سلام. غادي نحتاجو لهادي وغادي نديرو لها بحال هكا، كذلك هادي غادي نديرو ليها بحال هكا، وغنحتاجو لهادي بحال هكا. شوفوا شنو غادي ندير، شوف. اوه كي جاكم ال plan ناضي. وهذا هو الفطور ديالنا. كي جاكم؟ خصني نخمل هاد الشيء ونريق الاتاي. By the way، شريت هذه باش ندير فيها التليفون، وغادي نوريكم واحد اللعيبه. تعقلوا على هاد البلاصة هادي؟ لا، ما يمكنش ما تعقلوش على هاد البلاصة هادي. قبل ما نقول لكم، غادي تقولوا لي هاد البلاصة هادي شنو ال plan ديالها. ضروري ضروري، ما يمكنش ما تعقلوش على هاد البلاصه. عاقلين فاش جينا فطرنا هنايا انا والسي المكناسي؟ تحية للمكناسي. وقف علينا واحد مول الرموك لهيها وجو فطروا معانا. عاقلين ولا ما عاقلينش؟ هاد البلاصة هادي طيبنا الفطور، والله الا اي بحال البارح. شو الوقت كيطير كيطير كيطير. غير البارح كنت انا والمكناسي، دابا راني غادي بوحدي. عرفتوا هاد السفر هادي ديال هاد المرة مغامره، هاد راه مغامرة اللي كبيرة بزاف. دعيو معايا حيت vraiment محتاج الدعاوي ديالكم. الحاصول الطريق طويلة وقليل اللي يكملها معاك، وباقي لنا 115 كيلومتر باش نوصلوا غير لتندرارة الصاد. Donc نشدوا الطريق. اليوم كاين شوية ديال الريح. دابا ما بين عين بني مطهر حتى لتندرارة كاين 115 كيلومتر، باقي لنا تقريبا 75 كيلومتر الصاد. راني حدا تندرارة، باقي لي واحد 40 كيلومتر نوصل. مليح، ما بقى لك والو. واخا ما رانيش معاك، راني مسويفي كاع، ما تخممش. ياك راك حاضي؟ راني متبعك كاع، ما تخممش. الله يحفظك عشيري. J'aime partage. J'aime partage، راك تما partager مع صحابك. يلا تهلا، طريق السلامه. اتهلا تعز. والمكناسي تندرارو، بقات لكم 43 كيلومتر لتندرارة، ما بقاش بزاف الساط وغادي نوصلوا لتندرارة. وغير خصنا نديرو l'essence حيت خوا l'essence الساط، خوات خوات. واو، شوف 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 شوف، واه كمل l'essence، كمل l'essence الخوت سي. La direction sud-ouest. هي هذيك 50 درهم كدير لي 200 كيلومتر. ناري كمل ليا l'essence وسط هاد الصحراء هادي، لا طير يطير ولا بشر يسير. كي غادي نديرو؟ كي غادي نديرو؟ كمل لي l'essence. مالكم مخلوعين؟ ما تخلعوا ما والو، راه جايب معايا l'essence، غير بغيت نخلعكم شوية. كنت عارفه غتسكت ليا في هاد البلاصة هادي، داكشي علاش جبت معايا l'essence. بقات لنا 2 كيلومتر لتندرارة. اوه الذهب الاسود. دابا يمكن لينا نكملوا السير على خير وبخير. شوفوا شوف، ما كاين حتى شي واحد. ايوا كي غادي نديرو نبلعو هادي. واعر انا، يا بسم الله. اوه مشينا. مرحبا بكم في تندرارة. يا بسم الله وتوكلنا على الله. مرة ليه؟ يا بسم الله توكلت على الله. الله خصني دابا نشوف شي pharmacien فين نشري vitamine C. هاي واحد الصيدلية. السلام عليكم. ما نمشي ندير شي حاجة مزيانه. الله يحفظك. بلاتي بانت لي واحد البلاصة فيها غير الخلا والقفار، هذه هي الدخلة ديالها مع هاد الجهة. دابا غادي نفهمكم شنو باغي نصنع. دابا غادي نهاكي الوقت الصاد، غنفهمكم ال plan. دابا normalement خصني ندير الغدا. الغدا فوقاش غادي نجبد هادشي، فوقاش غادي نطيب، وفوقاش غادي ناكل، وفوقاش غادي نردهم. فقلت انا شنو غادي ندير؟ غادي ندير واحد اللعيبة، هاد اللعيبة حتى هي كتعطيك الطاقة وكذا. غادي نحتاجو زلافه، وهنا غادي نحتاجو الحليب، وهاد اللعيبة اللي غادي نهاكيو بها الوقت. بلاصة ما نبقى عاد نطيب كذا، غادي ناكلو غير هادي ونكملو الطريق ديالنا ان شاء الله. غير الناس ديال هاد الجهة هما اللي غادي يعرفوا هاد الجبال هادو فين حنا كاينين. باقي لنا تقريبا 5 كيلومتر ونوصلوا لبوعرفه. اجي نوريكم واحد اللعيبة. اجي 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 اجي. ازرب تعطل، normalement خاصك الصاد تزرب. بالنسبة للحياة خاصك تزرب الصاد، خاصك تزرب، خاصك تمشي بسرعة الضوء، حيت لما مشيتش بسرعة الضوء غادي يجيو ناس وحدين اخرين وغادي يطحنوك وغادي يفوتوك، وتبقى ديما انت في الماضي الصاد. ازرب تعطل. دابا حنا كاينين في الدخلة ديال بوعرفه، غادي ندير في هاد station هادي l'essence وغادي نكمل الطريق، حيت ما بغيتش ندير l'essence حتى للدخله ديال بوعرفه، حيت كان وقع ليا واحد ال plan ما بغيتش يعاود يوقع لي نفس ال plan، plan خايب كان وقع ليا. Just get so good. Every day, every single night. يلا لا عاود. كنت عيان وفي النعاس، راه واحد ال plan وما فيه هو انني شدوني البوليس ديال الدخلة ديال بوعرفه الصاد. علاش شدوني؟ ماشي على شي حاجة زعما ولا شدوني، حيت déjà مفرجين في فيديو ديال تازا وفيديو ديال تازمامارت. بغيت نوجه لهم تحية كبيرة كبيرة البوليس ديال بوعرفه، تحية لكم كبيرة من عند بالرجوله الصاد، بالرجوله 48، وتحية للبوليس ديال المغرب كاملين، وتحية للدرك الملكي ديال المغرب كامل، وتحية حتى للعسكر والقوات المساعدة واي واحد كيقدم شي حاجة لهذا الوطن هذا الجميل. تحية لكم كبيرة كبيرة بزاف. ما بقى لنا والو نوصلوا لشي بلاصة فين نباتو هنا، نباتو غير هنا ولا هنايا، ولا نزيدو نخبطو شوية في الطريق، نزيدو نخبطو شوية في الطريق. ياك يلاه نمشيو. وهو ظلام الحال والبرد بزاف. بانت لي هاد المنقوب من هنا غندخلو نكتشفوها. هنا غنحتاجو المكالمة هاتفية. واش القرع؟ فين راك واصل؟ البرد بزاف. بانت لي المنقوب، دخلت معاها، زدت مشيت واحد شوية وما بان لي لا ضوا ولا حتى لعبة. بغيت تدخل تبات في المنكوب. واه البرد بزاف. شوف باقي لك 77 لبوعنان، ما تقدرش تصبر واحد الساعة ونص وتمشي تبات عند هذاك في station الحسن مأمن. السلام عليكم. السلام عليكم. كراك داير؟ تبارك الله على الدراري، تبارك الله الشباب. الله يبارك فيك. كراك داير؟ ولا يوسف؟ راني قريب لك. ويلي والله هلا. خدام الليل ولا لا؟ انا غادي نطلق 8، غادي نطلق. يوم اشوف اوصي عليه غير الدراري تما بعدا يعطيوها غير شي بلاصة في station. واش غادي يجيبات هنا؟ واه اقول لي جيبات معايا في الدار، مالو كاع اصاحبي. واش يا ودي حشومه حشومه، خليه شوف ادبر له شي بلاصة غير تما في station يدبروا له الدراري. donc ما عندنا ما نديرو، غادي نصبروا للبرد وغادي نغمضوا عينينا ونخبطوا هاد الساعة ونص اللي بقات.